الله احلى وانا عم شوف كيف فريقنا عم ينقص. لك المدرب راح، التبديل راح، الهجوم راح، الوسط راح، الدفاع راح، ضليت بس انا. شباب مشان الله ارجعوا. تفضل دي تفضل، بالله عليك تفضل. هذا اذا بتشوفه بالشارع ماشي بتفكره انه معلم عنده 7 سكاكين بخصره، هو بس يروح على البيت ويصير لحاله. بس بالله شد الربطة هاي مشان تبين مواهبك على السوا. مين بده يقرب منك حبة ابو الشباب؟ انت دافع الاف الدولارات على عضلاتك مشان اخر شيء تطلع رقاصة؟ رقاصة؟ شد على حالك شوي تانية بتشتغل بالملاهي الليلية مثل ابو الشباب هاد. والله شايف لك اخرتي انا لارتاح لازم صير بفريقهم، لانه غير هيك ما عاد ينفع معلم. لا واحلى شيء هذا اذا بده يتجوز بقول لمرته بنت عمي اقعدي على التخت وانا بعمل لك الارجيله واليوم سهرتنا مولعه. بفيديو اليوم رح تشوفوا كيف الشباب بطلوا الشباب وكيف البنات بطلوا بنات. ما تسالني كيف، بعد شوي رح تشوف، بس حط like للفيديو، متابعة على الصفحة اذا كنت على يوتيوب، اشترك بالقناة وكمل. انت خايف من رموشي يجرحوا ما بيجرحوا شي. والله انا خايف انك تكون قصة وقاطعه وراميه للكلاب. اسمك بالهوية، ما قصدي شيء ثاني. حبيبي ولا خايف حبي. استمر معلم، بكره الصبح ان شاء الله مداكش تليفوني على غسالة لارتاح من الموضوع كله. عاملني بطيبة واحساس دلعني قدام الناس. معلم هذا مرته من كتر ما عم تعامله بطيبة واحساس مطلقته، فاقد الامل منه نهائيا. بيعرف اني رومانسية بيلعب. ترى هذا بيشتغل شغله بسهرة الخميس. ممنوع حدا يحكيكي كلمة، ممنوع لغيري تبتسمي، من ما سألك شو اسمي. انت قصدك ممنوع تتحفظي قدام غيري، ممنوع تكتبي الوظائف قدام غيري، ممنوع تروحي على المرجوحة لحالك يا غالي. هذا اذا بيسألوك كيف جيت يا حبيبي بيقول لهم اهلي زرعوني بالارض وطلعت شجرة ونبتت انا وقطفوني. شلون حامل وانت ولد؟ حامل مثل اي شب طبيعي بيحبل. ايه مزبوط، معه حق، ممكن يحبل مثل كل شب بيحبل، ما بتكون ممكن سميكة هيك الدسمة تعذبه لتنزل، او ممكن تكون هيك مرأة بدون ما شو رايك فرجيك البنات اللي ما عادوا بنات؟ من اليوم بطلنا نعطي نحب نضل نداري من اليوم. لو هي بكل بساطة اذا مرضت بتاخذ حبوب، لانه بصراحة اذا بدها تاخذ ابرة الدكتور رح يخربط بين ال ايه فهمت. كم كيلو بلاستيك حاطه بتمها هي؟ يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي. يا باشا انت فهمان الموضوع غلط، ترى الدين ما بيأمر انه تكوني انت هامله للقصص كلها، وان شاء الله ما تكون كل القصص مهموله والامور بخير. عليك يا نبي حبيبي يا. بس حابب اساعدك اختي واقول لك لوجه الله تعالى ما بدي منك شيء والله، استعمليها وحياتك رح تصير احسن. Bitch like me you will never see. ما عندي شك انه هي اسمها بالهوية شفاتير، العلامات المميزة انه عندها عيون، انه مشان انت ممكن ما تنتبه او شيء. خلعي ما هي واقفة عليكي انت وهي. حتعمل ايه يا bro لو قلت لك تلحس شعر باطي؟ قلت لي حامل ايه؟ حامل ايه؟ حامل ايه؟ حسكر الفيديو وما بقى اعمل فيديوهات مرة تانية، سلام. حتعمل ايه؟